والله العظيم بالغلط، والله كان يعني انا قبل التصوير مفيش بنصايه كنت ملتحي راجل سني، فدخلت اهذب الدنيا واعمل التدريجه الطرش وبتاع، ونسيت اركب اللي هو المشط رقم 4 أو 5 اللي هو بتاع التدريج، والبتاع نزلت على الزيرو، المكنه اشتغلت على الزيرو ورحت. عزيزي الصديق اهلا بيك في فيديو جديد. قبل ما نبتدي الفيديو من غير مقدمات من غير كلام، انسى يعني حاول تتاقلم معايا لان انا والله جت معايا بالغلط. حط لايك، ادعي لاخواتك بالنصر، ادعي لابويا بالرحمه، وعزيزي الصديق اهلا بيك. باشا البلد. وبعد السلام ما يحلى الكلام الا بذكر النبي عليه الصلاه والسلام. صل على النبي، حط اللايك، هات مشروبك، وتعالى نشوف معنا ايه النهارده. ماذا لو عادت معتذرة؟ ايه؟ ماذا لو عادت معتذرة؟ ما ينفعش تعود معتذرا، هي تعود اميره تاج على راسي. ايه يا صاحبي؟ ما ينفعش تعود معتذرا، هي تعود اميره تاج على راسي. يعني انا عديت لك الطريقه اللي قلت بيها ايه احتراما لدموعك. ماذا لو عادت معتذرة؟ ايه؟ عديتها إيه؟ وقلت الواد مدمع والدنيا معاه في المقاسي وخليه يديها كلمتين في جنابها. ما ينفعش تعود معتذرا، هي تعود اميره تاج على راسي. لسه بعد كل ده بتحبها؟ ايوه انا بحبها وهفضل احبها حتى لو الحب ده يأذيني عادي. اما ايه اللي عادي؟ هذا الغز ده انا ترجع بير على راسي. انت مبدئيا بتتكلم كده ليه؟ ثانيا ايه اللي انت عايز تقدمه من الفيديو؟ ايه يعني؟ اصل معنى ان هي لو عادت معتذره فهي غلطت، فبدل ما ترجع معتذره ولا تقبل اعتذارها لا ترفض، هي ترجع بير على راسي. تسم يا اسطى. ايوه انا بحبها وهفضل احبها حتى لو الحب ده يأذيني عادي. اما هتفضل في قلبي وعقلي. وحشتيني اللي كسرتيني، وحشتيني. قلق، هتعمل قلق على حالات الواتس دي. وحشتيني اللي كسرتيني، العشره هانت بعد ما على اصلها بانت. انت ايه يا اسطى ده يا اسطى؟ لسه بعد كل ده بتحبها؟ ايوه انا بحبها وهفضل احبها حتى لو الحب ده يأذيني عادي. اما هتفضل في قلبي وعقلي. وحشتيني اللي كسرتيني، وحشتيني. إيه يا اسطى؟ انت محتاج حد يدعي لك، ومش هقول لك يدعي لك بايه عشان ما تزعلش مني، بس انت محتاج حد يدعي لك. ما تقول حاجه، ما تقول حاجه بوش امك ده. انت وحشتيني اللي كسرتيني، وحشتيني. شباب مفيش حد بيعمل كده، ده واحد عايز يعمل قلق على الواتس مش اكتر، لكن في الحقيقه ما فيش حاجه اسمها كده. ولو في حاجه اسمها كده ده يروح يتعالج. غلطت مشيت، الا تعتذر وتقبل لما ترجعش. انما ايه؟ حتى لو حب ده هيأذيني عادي وحشتيني اللي جرحتيني عادي. اللي بعده بالغلط. اكيد ما تقصدش. يا نهار ازرق، لا المره دي تقصد. انت فيها معلم. هي الرجاله دي موصله رجولتها على شبكه وي، فبتقع كل شويه ولا ايه النظام؟ اهو ده 100% من الفانز بتوع الواد اللي قبله، اللي هو بتاع وحشتيني اللي جرحتيني ده. عادي. ايه معاه؟ قفاك ما حرقكش، رجولتك ما لسعتكش، مفيش حاجه عملت معاك اي اكش، حرك الدنيا معانا شويه يا صاحبي. مالك يا صاحبي؟ وربنا انا اتوجعت لك. يعني لو الموضوع فيديو وهزار فما ينفعش تطلع بالمنظر ده. لو الموضوع بقى بجد، يا لهوي لو يكون بجد. طب لو هنتكلم احنا بجد هنقول ايه؟ هنقول له انه يا صاحبي بما انها مراتك، بما انكم في بيت واضح انها مراتك، فبعد كام سنه هيبقى عندك عيال. عيب عيالك يشوفوا المنظر ده، عيب صحاب عيالك. انت متخيل الموضوع هيروح معاك لحد فين؟ ايه نجيب اللي بعده؟ ماشي هات اللي بعده، بس والنبي قفا واحد قبل ما تجيب اللي بعده. اللي بعده لولا اتجوزها نصفها مشتكاها حزنها وبكاها عيناها لولا اتجوزها نصفها مشتكاها. يا دي اعمل حاجه هموتك، والمصحف هموتك. هي الرجاله مالها بجد؟ والشباب ما ايه بتاع اللي هو بتاع التستيرون ده ولا بتاع الرجوله ده ماله مش شغال؟ عيناها لولا اتجوزها نصفها مشتكاها. ادعوا لها اتجوزها. وازازه عصير لتر من اللي هي باين ب 35 دلوقتي ولا بكام يا شباب؟ قولوا لي في التعليقات. وازازه ميه معدنيه عشان ندعي لك تتجوزها. مسجدها والمسيح سألها عن بقايا رؤاها عيناها. انا بس كان نفسي يصور مع الناس اللي هي خدت البتاعه دي وجت تشوف فلقوا مكتوب ادعوا لها تتجوز. كان نفسي اشوف رد فعل الناس ايه. ما يمكن انا اللي غلط، يعني يمكن الناس هتدعي له بجد. هي مالها الرجاله يا جدعان؟ بس عندي شرط واحد للجواز يا عم. ايه هو يا ابني؟ اتفضل. ان بنت حضرتك تعتني بوالدتي.
التيم الفني ده بيمثلوا بمشاعر ملهاش علاقه بالمشهد، بمعنى ان شفتوا انتوا المره اللي فاتت ساعه الرز ما كان معجن، هو مال الرز معجن كده ليه؟ وكان في اكشن ودراما وبتاع. المره دي بيقول له انا بس في حاجه عايز اطلبها يا عم. عارف هيطلب يعني، هو بيتقدم لعروسه ممكن يقول والله يا عمي انا يسعدني ويشرفني، بس انا كنت محتاج بس اني هتقل على العروسه شويه بان هي تهتم بوالدتي وبتاع، بس يمكن اهو انت اصلا انت جاي تتجوز، مش جاي يعني فاهم، مش جاي جنازه، دي جوازه عادي. واول ما قال له كده الاب بقى راح واخد اللي هو ايه، يا نهار ابيض يا بنتي هتعتني بامه، ايه ده؟ انا مش طالب منك اكتر من كده، بس تراعي امي في غيابي عشان هي ست طريحة الفراش بقالها 10 سنين. هي طريحة الفراش. بياخدوا الموضوع لجد قوي يعني، حاولوا تفهموا ان ده تمثيل فمش لازم يتقنوا قوي كده. ممكن اقول امي تعبانه وراقده في السرير بقالها 10 سنين زي ما انت قلت، عادي نفس المعنى بس بطريقتنا. انما امي طريحة الفراش كانت تؤدي عملها على اكمل وجه، ثم جاءتها الطلقة من اقصى اليمين فاحتضنتها دفاعا عنا وعن باقي الاسره، وحينها تمت إصابتها وتم طرحها في الفراش. يا اسطى الموضوع سهل، ما تصعبوش على نفسك. والله العظيم لو اوريك بقى انا اقول لك معجبه بيك تقولي لا، وكمان عايز تعرف جوزي ان انا مش حامل وبضحك عليه، وكمان عايز تعرفه ان انا بجيب رجاله البيت. ما تقولي انك مسجله اداب بالمره او يبقى اللوكشه كلها على بعضها. انت ليه بتتكلمي بفخر؟ اللي هو عايز تقول لجوزي ان انا بجيب رجاله وان انا معجبه بيك طب والله العظيم انا لانتقم منك واخليهم يكرشوك من الشغل. امشي. ماشي والله لا اوريك. انت عايزه تعملي معانا كده وعايزه تعملي فيا الاسفين ده وتمشيني من الشغل؟ ماشي خلص انت بقى الصفقه دي وانا هجيلك على طول، مش هتاخر في ايه. اقفل التليفون ده. طب اقفل انت دلوقتي اكلمك تاني. مودي انت لازم تمشي عمر ده من الشغل. امشي عمر ليه؟ هو عمر عمل حاجه؟ بص بقى الصراحه هو سرقني. سرقك؟ سرقني. هو ايه اللي سرقك؟ انت عبيطه والله العظيم زي ما بقول لك كده سرقني. خد يا عمر كده تعالى. استاذ محمد اتفضل. هو انت سرقت المدام؟ انا سرقت المدام؟ ايوه انت سرقت المدام. مدام مين يا استاذ محمد؟ المدام دي وما في غيرها. مدام حضرتك؟ مدام ايوه مدام حضرتك. انا سرقت مدام حضرتك؟ ايوه طبعا انا سرقتها. لا انا اقدر اعمل حاجه زي كده يا استاذ محمد؟ يعني هتتبلى عليك؟ هتتبلى عليا ازاي انا يا استاذ محمد؟ والله العظيم شايفاك. انا مش فاضل كل الشغلانه دي. انت سرقتها. ايوه سرقتني انا شفتك يا استاذ سلمى. انا سرقتك يا استاذ سلمى. يا ابني ده انا عندي حتى جت في عينك يا بجح. طب سرقت منك ايه؟ سرقت مني فلوس. متاكده ان هو سلمى؟ اصل عمر بقاله 15 سنه شغال عندي، يعني ما شفتش والله حاجه زي العظيم يا كده. محمد سرق مني $1000. اديك انت اللي قلت يا استاذ محمد بقالي 15 سنه شغال مع حضرتك. ايه انت وعمر شغال عندك بقاله قد ايه؟ ما اصل عمر بقاله 15 سنه شغال عندي، يعني 15 سنه صاحبي. انت وعمر من 15 سنه كنت عايزين اللي يشتغل عندكم عشان يغير لكم البامبرز، لكن انا شغال معاك بقالي اكتر من 15 سنه وتشك في ان انا حرام يا استاذ مودي. طب يا عمر سيبك من الكلام ده، انت سرقت المدام؟ ايوه محمد لو مش مصدقني اعمل اللي انت عايزه. تعالي كده بقى يا استاذ محمد والله ما سرقت. هكلمك بيني وبينك والله ما ثواني بس، بعيدا عن هذا الحديث الطريح الفراش، كلام كتير قوي مش مهم اصلا، بس هي المدام طالع لها دم في بطنها ولا مالها؟ سرقت. انت سرقتها يا استاذ محمد والله ما سرقت، ما يا تشكش بجح فيا. ما تحلفش بالله. انت اللي بجحه، بطلي بجاحه يا طب استاذ. اقول لك حاجه يا مودي. قولي. فتشه. فتشني. لا لا ما فتشه يا مودي. تفتشنيش يا استاذ محمد. تفتشني ليه؟ يعني ايه فتشه؟ فتشه الفلوس هنا ولا هنا عايزك يا استاذ تجيبه. محمد، انا عندي شغل عايز اطلع اشوف شغل. تعالى انت بتهرب عشان الفلوس معاك. بس خلاص استاذ محمد عندي شغل يا استاذ محمد. طب بص يا عمر، اخر مره قبل ما افتشك وتهز ثقتي فيك يا استاذ محمد والله ما سرقت حاجه يا استاذ محمد، والله صدقني والله ما سرقت حاجه يا استاذ. ده انتوا المهدئات مش جايبه معاكم نتيجه. طب ما كان اهون يا اسطى تطلع الفيديو اللي معاك من اول الحوار وخدها يا استاذ محمد. هطلقها وهمشيها وابص، لو ما خدتش حاجه هرد لك اعتبارك. ما تخافش. لف لي كده اهو. جيبه يا محمد. اهو مفيش حاجه اهو. ايه ده؟ ايه في ايه بقى؟ ايه ده؟ ايه ده اهو؟ ما خدتش ثقتك يا استاذ محمد. انا اسرق؟ ده انا معاك بقالي 10 سنين. ايه ده يا استاذ محمد؟ بتوع مين دول؟ بتوع امي.
ما اعرفش اللي دول جابهم بتوع في ابني، جيبي، دول بتوع امي. ما اعرفش اللي جابهم في جيبي، مش بتوعي بقى انا اللي دول، مش بتوعي اصلا. بقول 15 سنه شغال عندي، تهز ثقتي فيك يا عمر. مش عارف. هو انت مش عارف يا استاذ محمد والله. مش انا اللي مش عارف اودي وشي منك فين. قال له مش عارف اودي وشي منك فين. ليه؟ هو انت اللي مكسوف؟ انتوا مش عارفين حتى الكلام، مش عارفين تقولوا، يعني بتتكلموا كتير وبتتكلموا غلط. قال له مش عارف اوشي ودي منك في ايه؟ اوشي ودي منك ايه اللي انا قلته؟ ما هو برضه كتير على اللي انا بشوفه ده. يعني حضرتك هو اللي ما يعرفش يوري وشه، يودي وش الفيديو اللي بعده. انت يا جدع، انت يا جدع ما تلم نفسك يسعد قلبه. برضه خلاص يابا خلاص. حي عينك حي عينك حي عينك، هو اللي بيبعت انا مالي. قول له هو يسكت. خلاص ايه ده؟ لا انت انا بصلاح، انت مش شايفني انا بصلاح؟ انا وشي كرمش والله العظيم. يعني الاخ ومراته وحاطط مراته جنبه، واللي يبعت البتاع اللي هي القلب اللي عامل كده فهي وهو بقى غيران، رجولته بتطلع منه مره واحده. انت يا ابو صلاح دي انت مش شايف؟ لا ده ابو صلاح يد. هو يقصد يقول له بعت لها هي واحده وانا واحده بس، مش اكتر. هو ده اللي مزعله ده اكيد يعني. ده عم طارق يا بنتي، ده داعم كبير جدا. عم طارق ده ممكن يختمها برش الدرار. خلاص يا جدعان جسمي اشعر له. انا مش انا جاي غير ليكوا انتوا النهارده اللي بيتضرب على قفاه واللي بيشحت بيها وبتاع. بس ده تحديدا يعني هرجع اشعار جسمي، مش هاشعرها له، لان ده مره مراته قالت لواحد من الداعمين اي لاف يو. انت متوقع لو مراتك قالت لحد غريب اي لاف يو هتعمل ايه؟ بس هو ما عملش كده، هو عمل كده. طارق I love you. I love you too. عم طارق ما بتخوفوناش بقى يا جدعان ولا نقوم نمشي يا جدعان نغور؟ بتاعك اجري انت بسرعه. انا ما شاء الله الله اكبر. بتقول له روح انت اجري جريه وتعال. تمام. انا من رايي ليك يعني انت ممكن تاخد الفيديوهات دي تحطها في CV كده محترم مع بتاع اللي هو الفايل الازرق والبامبي اللي هو الشفاف ده من المكتبه ب5 جنيه تقريبا، ولم الفيديوهات دي على كام فلاشه وحطهم فيها وروح قدمهم لوزاره التربيه والتعليم. مش عارف هتعمل بيه، هتقول لهم عايز افتح مديسه. بجد انت لو فتحت مديسه هتبقى مش مدايس بقى، هتبقى مديس، هتبقى من المدايس الكوب يعني كده. زي القمر. بطل تخلف هضربك. بقول لك ايه؟ طب بص انا فاهمك حاجه والله. اهدي هضربه بجد، هضربه. حد يقرص حد من ودانه؟ دي ودانك؟ امال ده ايه؟ يلا بسم الله ما شاء الله الله اكبر. دول اول ناس هيقدموا في المديسه، لان زي ما انت شايف مشاريع مداييس قد الدنيا. الله اكبر يعني. طب يا جماعه للاسف والله تقريبا انا ما شحنتش الكاميرا او مش عارف ازاي يعني هتفصل بالسرعه دي. فبالنسبه لقانون الاسره الجديد لو عايزين نعمل فيديو عنه في الايام الجايه، لو عايزينه بعد بكره ننزل لكم فيديو بعد بكره عن قانون الاسره الجديد، اكتبوا لي في التعليقات رقم 9 بس كده. لو لقيت في التعليقات رقم 9 كتير هعرف ان انتوا عايزين فيديو عن قانون الاسره الجديد وبس. يا رب اكون صورت فيديو طويل، انا مش عارف ازاي بتفصل. خليك كبير. دنيا معفره ماشيه بينا لورا.